نجحنا نحول الكنيسة لمكان فقط للاجتماعات. الاجتماعات مهمة جدا، بس الاجتماعات تبقى المصدر الوحيد للبناء الروحي؟ لا، ما ينفعش. احنا اوقات كتير وبسبب الكورونا حصل كم من الانعزالية، ان احنا بقينا بننعزل، بنحب يكون لنا مساحتنا الشخصية، بس زادت قوي بشكل صعب. فبقينا بنروح الكنيسة، نروح نحضر الاجتماع الساعتين وبعدين نمشي. طب عندك ناس انت تعرفهم كنيسة، اصحاب قريبين منك؟ لا. انا اللي ساعدني في حياتي، لان انا عشان جاي من خلفية صعبة يا سمير، انا لولا ان ربنا لحقني بجسد مجموعة شباب مؤمنين بيحبوا الرب وعايزين يكبروا زيي يعني، بس اتلمينا مع بعض. انا ما اعرفش اتلمينا ازاي صدقني. والكنيسة، كنيسة المثال المسيحي، القسيس فتح لنا الباب. كنا بنعمل أنشطة اللي هي بتاعة الأطفال. أنا يعني ما كنتش بعرف أدي دروس، مش عارف قصة كتابية، بس كنت بعرف أعمل حاجات تاني. يعني بعرف أقعد على حاجة، جهاز كده اسمه الداتا شو، مش هم. عارف ليه لمبة سخنة نار، كان بيطلع سخونة رهيبة، هم. يعني في الحر نار وفي البرد كانت بتوجع معدتي. يعني لولا ان انا لقيت المجموعة ديت، ومش بروح الكنيسة عشان الاجتماعات، انا بروح الكنيسة لاني عايز ابقى مع الناس دي، انا عايز علاقات النظيفة دي. عشان كده واحدة من الحاجات اللي أنا الأيام دي بتحدى فيها نفسي، وجزء من اللي أنا بعمله في خدمتي الأيام دي، هو إن أنا بساعد أو أتحدى كل كنيسة إزاي يكون عندك مجموعة تلمذة شباب جايين مش عايزين يعملوا أي حاجة غير إنهم يفتحوا كلمة ربنا في مجموعة، قاعدين جنب بعض بيفتحوا كلمة ربنا، بيدرسوها ويصلوا بيها ويعيشوها. بس لأنه ده اللي غيرني، ده اللي ساعدني.